وهاد المراة ما تولد 6 الوليدات وباقا كتزيد تولد، رقيقه وضعيفه وما بحالاشي وباقا كتزيد تولد. هذه رسالة لاي مراة اللي كتولد، ارجوك ومن فضلك الله يرضي عليك ما تزيدوش تولدوا، راه كتعذبوا راسكم، كيدي منكم القوة والجهد والطاقة والفلوس والحياة كلها كتسلب منكم ملي كتبقى تولدوا. ما تولدوش صافي، وقف عليا ديك الولادة، دير الميكان تحتي ولا دير شي، خرجوا لكم الادوية، خرجوا لكم بلاستيك، كاينه curetage، كاينه بزاف ديال الوسائل. الله يرضي عليكم مابقاش تستهبلوا علينا. جمع معايا الوقفة الله يعزك وشد ديك المنطقة، شده ولا خيطه ولا بركة عليا من التحسوس ديالكم. كتولدوا كائن حي في هذه الحياة، ما كتفكروا له لا في مستقبل ولا كتفكروا له راه يتعذب وحرارة الموت، ما يجي مسكين يموت، والبرد والشتاء وال tempo والظروف والطقس والمناخ. الله يعطيكم معطى اليهود. انا عندي عقده من هذا الشيء الولادة، فعلى ديك الشيء محروق كنهضر من قلبي. يعني ما تبقاوش تولدوا. يعني عشت ظروف كبيرة ما بين بزاف د الخوت، وعشت محروم من عده اشياء، والله يعطيكم مع مصيبة اللي كتولد بزاف. ونلقاك حامله مرة اخرى، اقسم بالله تنجي نلاقي لك راسك انت وهذه اللي ولدتني كاع.